عليكم وليدات. معكم بروف زين الدين. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لو دوزيام كور في لا شيمي، بيان سور نيفو دوزيام اني باك بيوف. Alors le cours c'est le nom de suivi temporel d'une réaction chimique. هاد لو كور هذا قبل ما نبداو كان هو الدوزيام، دونك كان هو الدرس الثاني. دونك قبل ما نبداو نديرو ان بتي رابيل سور لو كور اللي كان بريسيدون اللي كان قبل. الوغ في لو كور اللي كان قبل كنا شفنا لي رياكسيون اوكسيدو ريدكسيون، شفنا سي كوان اوكسيدون، شفنا سي كوان ريدكتور، après شفنا شنو هما لي ديفيرون ترانسفورماسيون ولا لي ديفيرون تيب ديال لي ترانسفورماسيون. وقلنا بلي كاينين دو تيب ديال ترانسفورماسيون. لو بروميير تيب ولا لو بروميير تيب هو لي ترانسفورماسيون رابيد و لي ترانسفورماسيون لونت. قلنا بلي لي ترانسفورماسيون رابيد هما دوك لي ترانسفورماسيون ولا دوك التحولات اللي ما كنقدروش نشوفوهم بالعين المجرده او باغ لي زاباراي دو ميزور. متفقين؟ وقلنا بلي لي ترانسفورماسيون لونت هما هادوك التحولات اللي كنقدروا نتبعوهم بعينينا او نقدروا نتبعوهم بالعين او لي زاباراي دو ميزور. الوغ لا ديفينيسيون ديال chaque transformation. قلنا لا ترانسفورماسيون رابيد هنا بيان سور ماسيون ما كملتهاش. دونك لا ترانسفورماسيون رابيد ترانسفورماسيون qui on peut pas suivre ou le faire suivre par l'œil ou par les appareils de mesure. Ou les transformations lentes هما هادوك les transformations qui on peut faire suivre par l'œil ou par les appareils de mesure. Donc كيجوني دي فوا دي كيسيون واحد التساؤل، اش كيقول لي يا استاذ كيفاش نقدر نعرف نميز هادي بين هادي. الوغ الا حسبنا التي ديال ترانسفورماسيون لقيناه انفيريور او ايغال 2 نعرف لا ترانسفورماسيون 2 سكوند بيان سور، نعرف لا ترانسفورماسيون رابيد يعني من بقرق. دونك هذيك 2 سكوند لتحت كلها دي ترانسفورماسيون رابيد، 2 سكوند للفوق كيتسمى دي ترانسفورماسيون لونت، يعني واحد الترانسفورماسيون كنقادروا نشوفوها كطرا ليطا الاولى ليطا الثانيه الثالثه. دونك كنشوفوا كاع لي زيتاب. من بعد شفنا دي فاكتور اللي كيأثروا ليا على هاد لا فيتيس، يعني دي فاكتور اللي كي اوغمونتي و كي ديمينيو لا فيتيس. وشفنا باللي اول عامل اولا العامل الاول هو لا طومبيراتور، يعني وقلنا كل ما كبرات لا طومبيراتور اوتوماتيكمون لا فيتيس ديال رياكسيون شيميك ولا لا فيتيس ديال ترانسفورماسيون كتكبر معاها. من بعد شفنا لي رياكسيون ولا les concentrations des réactives, les concentrations initiales des réactives. كل ما كبروا les transformations, كل ما كبروا les concentrations initiales des réactives, automatiquement la vitesse de la réaction ou bien la vitesse de la transformation sera augmentée, يعني كتكبر. Alors شفنا deux facteurs هما اللي مهمين. قلنا la température، كل ما كبرات la température كتكبر la vitesse de la transformation. وشفنا les concentrations initiales des réactives، قلنا كل ما كبروا les concentrations initial ديال لي رياكتيف كبرات معها لا فيتاس. وكنا درنا واحد لا ديفينيسيون ديال الفاكتور سينيتيك. قلنا الفاكتور سينيتيك سي توت غروندور كي كابابل دو شونجي لا فيتاس ديال رياكسيون شيميك. هو كل عامل اولا كل مقدار فيزيائي قادر انه يغير ليا من سرعه التحول الكيميائي. الوغ هذا غير ان بتي رابيل على الكور اللي شفنا قبل. الوغ في هذا الكور هذا غنشوفوا شنو هما الطرق. اول حاجه غادي نشوفوا شنو هما الطرق لي مانيير اللي نقدروا نسويفيو بها اون ترانسفورماسيون رابيد ولا اون ترانسفورماسيون جينيرال. ثاني حاجه غادي نشوفوا كومون اون بو كالكولي لا فيتاس فوليميك، كيفاش نقدروا نكالكوليو السرعه الحجميه ولا لا فيتاس فوليميك. وثاني حاجه ولا اللي ثالث حاجه كومون فير دو كالكولي لو طون دو دومي رياكسيون ولا تي ان دومي، كيفاش نقدروا نكالكوليو. الوغ نبداو بلا بارتي الاولى. هما شنو هما لي مانيير اللي نقدروا نديرو بها لا سويفي réaction chimique. Donc on peut suivre une réaction chimique par plusieurs méthodes, par plusieurs manières. اول حاجه par l'avancement x، يعني الا كان عندنا ان طابلو كيكون عندنا سويفون x، هنا كتكون عندي t وهنا عندنا x. متفقين؟ كتكون عندنا واحد لا رياكسيون بحال هكا، فكنقول هادي راه عندي x en fonction du temps. يعني نقدروا نديروا لا سويفي ديال رياكسيون شيميك ou bien des transformations chimiques par l'avancement x. وهادي la méthode la plus simple ou la plus facile. ثاني حاجه les concentrations des produits، يعني نقدروا نديروا la suivi de réaction chimique par les concentrations des produits. ثالث حاجه la pression des gaz. donc pression des gaz حتى هو عامل من العوامل ولا من الطرق اللي نديروا بها suivi d'une réaction chimique. رابع حاجه اللي هما les concentrations ديال هاد المره ديال لي رياكتيف. متفقين؟ سادس حاجه لا كونديكتيفيتي. وسابع حاجه ولا سادس حاجه عفوا لا كونديكتونس. دي فوا كنزيدو حتى واحد العامل سابع اللي كنسميه لو فوليم ديال الغاز، حتى هو كيقدر يتزاد هاد العامل هذا حتى هو نقدروا نديرو بلا سويفي رياكسيون شيميك انطلاقا من الفوليم ديال الغاز. الوغ دابا شفنا شنو هما الطرق اللي نقدروا نديرو بها واحد السويفي ديال واحد رياكسيون شيميك.
دابا غادي نشوفوا كيفاش نقدروا نكالكيو لا فيتاس فوليميك. calculer la vitesse volumique d'une réaction chimique. Alors pour calculer la vitesse volumique d'une réaction chimique, عندنا V اللي هي la vitesse كتساوي 1 على VS avec donc VS c'est le volume total. عقلوا عليها مزيان volume total. انا كنانسيستي على الفوليوم توتال. متفقين؟ توجور كيكون سوا بالمتر كوب اولا باللتر، سوا يعطيو لنا بالمتر كوب اولا باللتر. و في هي لا فيتاس لينيت ديالها لا فيتاس فوليميك بيان سور. لا فيتاس فوليميك لونيتي ديالها كتكون بالمول باغ لتر باغ سكوند، اولا في السكوند موان 1 في اللتر موان 1. متفقين؟ اولا دي فوا كتكون بالمول في المتر موان 3 في السكوند موان 1. دونك عندنا بزاف ديال لي زونيتي بوغ هاد لا فيتاس هادي. دابا الاشكال هو كيفاش نقدر نكالكولي هذيك تي اكس سور دي تي. الوغ كيكون عندنا واحد لا كورب بحال هكا داير. متفقين؟ كيكون عندنا هنا اكس وهنا en fonction de t، يعني كتكون بالسكوند باغ اكزومبل وهاد اكس بالمول باغ اكزومبل. متفقين؟ كيكون هو باغي ليا دي اكس دي تي ا لانستون مثلا ا تي ايكال 0 سكوند، وكيكون ديجا راسم ليا واحد لا طونجونت كتسمى واحد لا طونجونت. متفقين؟ اولا المماس ديال لاكور. هاد المماس هذا بعض المرات كيسولني التلاميذ كيسولني واحد السؤال مهم، يقولوا استاذ واش نقدروا حنا نرسموا هاد المماس؟ لا ما يمكنش ترسم هاد المماس هذا. هاد المماس هذا الا بغاك تحسب ليه لا فيتاس فوليميك اوتوماتيكمون خص يكون راسمو لك، سينو ما يمكنش لك ترسمو نتايا. متفقين؟ ما يمكنش نرسموه حنايا حيت هو اللي كيكون راسمو لينا. تري بيان. الوغ في هاد المماس هذا كناخذ دو بوين، مثلا كناخذ هاد البوين مثلا وهاد البوين اللي ساهله. هاد البوين هذا كندير لا بروجيكسيون ولا الاسقاط على المحور اكس والاسقاط على المحور ايكغيك، فكنقول ليه دي اكس سور دي تي كنربطها كنولي بحال هكا هي دلتا اكس سور دلتا تي. غناخذ هاد البوين نسميها مثلا ا وهاد البوين نسميها بي. فاش غتكون سميتها دونك غندير اكس ا moins xb sur ta moins tb. سيبوزون هنا عندي سا وهنا عندي مثلا 2 سكوند. دونك اش غادي نقول ليه اكس ا شحال عندنا؟ دونك هي 6. وشحال اكس بي؟ هي 0 دونك موان 0. شحال عندنا تي ا؟ تي ديال هاد البوين هادي ها هي دونك هي 2 موان شحال؟ موان 0 دونك غتخرج لنا هي 3. الوغ اش غنقول ليه؟ غادي نقول ليه بلي دي اكس سور دي تي اش كتساوي 3 مول في السكوند موان 1. شنو بقى ليا غير الفوليم نحسبو نعطي الكالكول ديالها. الوغ هادشي كونسيرنون لا فيتاس فوليميك. دونك ساهله لا ميثود، غنحاولوا نتريطيو كاع لي كان اللي كاينين سوا بالنسبه لاكس سوا بالنسبه لي كونسونطراسيون دو برودوي لا بريسيون ديال الغاز لي كونسونطراسيون ديال رياكتيف. غادي نحاولوا نشوفوا كاع لي كان اللي بوسيبل نتريطيوهم كاملين ان شاء الله في هذا الكور هذا ان شاء الله. كونسيرنون تي ان دومي، دونك تي ان دومي كيفاش نقدر نحسبها؟ تي ان دومي تو سامبلومون كندير واحد اكس ديال تي ان دومي اش كتساوي هي اكس فينال سير 2. متفقين؟ ولكن هاد اللحظه هادي اكس ديال تي ان دومي سي با تي ان دومي. مزيان. الوغ شنو هي اكس فينال؟ اكس فينال كنجي لاكو بحال هكا كندير الاسقاط ديال هذا ملي كيولي ليا عندي المنحنى مستقر ستابل كندير الاسقاط كتجي مثلا في هاد لو بوين هادي باغ اكزومبل هنا نيت مثلا ولا هنا ولا جو سي با جاتنا 5 فكنقول ليه ها هي 5 سير 2. متفقين؟ 5 سير 2 هي 2.5 مثلا 2.5 مول. دونك هاد اكس ديال تي ان دومي كتساوي 2.5. كنجي لهنايا كنرجع لاكور كنشوف هنا 2.5 مثلا جاتني هي هادي كندير الاسقاط على المنحنى وكتجيني هاد لو بوين هادي مثلا هي 1 فكنقول لي اكس تي ان دومي ديجا لقيناها هي 2.5 مول باغ اكزومبل. الوغ تي ان دومي باغ بروجيكسيون يعني باغ لا بروجيكسيون اللي درناها راها كتساوي مثلا 1 سكوند. دونك ساهله. قلنا بلي لا ديفيرون مانيير باش نقدروا نديروا لا سويفي ديال ترانسفورماسيون شيميك هما لافونسمون اكس لي رياكسيون ديال لي برودوي لي كونسونطراسيون ديال لي برودوي لا بريسيون لي كونسونطراسيون دي رياكتيف لا كوندكتيفيتي لا كوندكتونس لو فوليوم. الوغ كيف قلت لكم غادي نتريطيو كا بار كا. الوغ لو بروميير كا هي لافونسمون اكس. متفقين؟ دونك شوفوا كيفاش نقدروا نديروا لافونسمون اكس. سيبوزون دابا عندنا هاد لا كيسيون هذا دونك عندنا هاد لا كورب هذا لو بروميير كا عندنا باللي طلب مني نكالكولي لا فيتاس فوليميك بيان سور على انستون تي ايكال 0 افيك في اس ايكال 100 مليلتر وعطانا هاد لا كورب هذا. الوغ اول حاجه غادي نحط ليه هي اننا نحط ليه لا غولاسيون. انا كنعرف باللي في لا فيتاس فوليميك كتساوي 1 سور في اس فوا اش فوا دي اكس سور دي تي. متفقين؟ الوغ هاد دي اكس سور دي تي اللي عندي فيها مشكل بويسكو هاد في اس ديجا عندي عطاونا لا فالور ديالها. الوغ اش كندير هما ديجا كيف قلت لكم عاطيني لا طونجونس دونك انا ما يمكنش نرسم لا طونجونس. متفقين؟ فاش كندير كنقول ليه باللي دي اكس سور دي تي كتساوي دلتا اكس سور دلتا تي.
كناخذ دو بوان، هي ديجا راه سمينا واحد البوان هنا، وناخذ هاد البوان الساهله كيف قلت لكم قبيله. فهنا كنجي نلقى بلي لي كوردوني ديال ا هي 6 هنا لي كوردوني ديال بي هي 0. دونك هنا 2 0 كيف قبيله نيت نفس ليكزامبل. الوغ شنو تخرج لينا؟ غتخرج لنا هي 3 مول بار سكوند ولا 3 مول في السكوند موان 1. متفقين؟ دونك من هنا اش غتولي عندي؟ غتولي عندي لا فيتاس فوليميك اش كتساوي 1 على 100 100 اش 100 مليلتر. دونك اوتوماتيكمون خصني نحولها للتر، غندير فوا 10 على بويسونس موان 3. متفقين؟ دونك فوا 10 على بويسونس موان 3. غير هو هنا كاين واحد الاشكال. شنو هو الاشكال؟ هو انه هنا اكس عطاونا لينا اون ميلي مول سي با اون مول. دونك اش غندير؟ غنقول ليه راه هي 3 فوا 10 على بويسونس موان 3 مول بار سكوند. علاش؟ حيت هذه غتكون ليا فوا 10 على بويسونس موان 3. علاش فوا 10 على بويسونس موان 3؟ حيت قلت لكم هنا اكس عطاوها ليا اون ميلي مول، حسبتوها شفت لكم هاد لا فالور هادي سي بون. دونك كنحط شارجت ليا دلتا اكس سيغ دلتا تي راه هي 3 فوا 10 على بويسونس موان 3. الا درنا لا كالكول اولا درنا لو كالكول شنو تخرج لينا؟ غتخرج لنا هي 3 فوا 10 على بويسونس موان 2. دونك نحط لي زونيتي. شنو لونيتي ديال هادي؟ نحط بعدا لونيتي ديال هادي هي المول في السكوند موان 1 ياك. وشنو لونيتي ديال هادي؟ هي في الليتر موان 1. دونك نقدر نقول لي بلي لو فوليم كيساوي 3 فوا 10 على بويسونس موان 2 مول فوا الليتر موان 1 فوا السكوند موان 1. دونك انا نقدر نحسب لو فوليم ولا لا فيتاس فوليميك. متفقين؟ لا كيسيون الثانيه اللي غالبا اللي كيتحط لنا بزاف هو كيقول لك عطيني تي ان دومي شحال كتساوي. الو اش كنجي ندير؟ انا ديجا كنقول لكم اول حاجه كندير هي اكس ديال تي ان دومي اش كتساوي. دونك اكس ديال تي ان دومي عندها دو ميثود باش نقدر نكالكوليها. الا كان عاطيني لا كورب بحال هكا كنقول راه هي اكس فينال سيغ 2. ولكن الا سيبوزون ما كانش عاطينا لا كورب فكنمشي ندير لو طابلو دافونسمون وكندير اكس ماكس سيغ 2 في هذيك لو كا، بويسكو حنا مازال كنقولوا باللي اكس ماكس هي اكس فينال. دونك كندير اكس ماكس سيغ 2. متفقين؟ ولكن اوروزمون دابا عاطينا لا كورب دونك غندير اكس فينال سيغ 2. دونك اكس فينال شنو هي؟ اكس فينال لاحظتو هي هذيك اللي بقات فيها لا كورب بقى فيها ستابل. كنجي كندير لا بروجيكسيون خرجت ليا 6. دونك غندير هي 6 سيغ 2 6 فوا 10 على بويسونس موان 3 بيان سور. دونك شحال هي 3 فوا 10 على بويسونس موان 3. دونك هذا هو اكس ديال تي ان دومي. شبقى خاصني دابا انا حيت لا كيسيون شنو هو؟ لا كيسيون سي كالكولي تي ان دومي سي با اكس دو تي ان دومي. فاش كندير؟ كنمشي نشوف 3 في 10 أس ناقص 3 ولا 10 3 ملي مول. فين هي 3 ملي مول؟ النص ديال هذه شنو هي؟ تقريبا غتجينا هنايا. متفقين؟ الا درنا لا بروجيكسيون غتزيد هنا. دونك تقريبا نديرها غتجينا اسقاط. دونك الا كانت هذه 1 باغ اكزومبل هذيك راه غتكون 1 دومي. متفقين؟ دونك ما عرفتش بانت لكم ولا لا. دونك قلت لكم هذه هي 3 غندير لا بروجيكسيون سير لو غراف غتجيني تقريبا هنايا. الوغ تقريبا هذيك هي 1 اونص. الوغ اش غادي نقول ليه؟ غادي نقول ليه بار بروجيكسيون راه تي ان دومي ايكال شحال قلنا 1.5 سكوند. وانا درت ليه تي ان دومي. الوغ هادي هي لو بروميير كا. كنا شفنا كيفاش نقدروا نكالكوليو لا فيتاس فوليميك ان انستون تي ايكال 0. لان ضروري خصو يكون راسمين لينا لا طونجون سينو ما نقدرش نرسمو هنا. قلنا لا فيتاس هي ان سور في اس في دي اكس سور دلتا تي ولا دي تي. قلنا لو فوليم دائما كيكون اون متر كوب اولا لتر. ودي اكس سور دي تي راه هي دلتا اكس سور دلتا تي. و دلتا اكس سور دلتا تي قلنا كنجبدو انطلاقا من لا طونجونت اللي راسمين لينا. وقلنا باللي ما عندناش الحق ان نرسمو لا طونجونت، هو اللي خاصو يعطي لينا بويسكو طلب منا لا كيسيون. وغنشوفو التمارين كيفاش نقدروا نديروها. حنا دابا شفنا المثال. دونك غنشوفو كاع التمارين باللي ما عنديش الحق ندير لا طونجونت ان، حيت الخطا كيطيحوا بزاف التلاميذ. الو خدينا دو بوين، خدينا ا و البوين 0 0. دونك خدينا لي كوردوني ديال ا هي 6 في اكس و في ايكغيك راه هي 2. دونك هي 6 موان 0. متفقين؟ اللي هي اكس ا موان اكس 0 تي ا موان تي 0. اكس ا هي سا و اكس 0 راه هي 0 و تي ا هي جوج. ها هي تي ا. دونك لا درنا لا بروجيكسيون على لاكس ديال تي غتجينا جوج. و تي 0 راه هي 0. دونك غتخرجنا في الاخر 3 فوا 10 على بويسونس موان 3 مول بار سكوند، حيت عطينا هذا اون ميلي مول ماشي بالمول. سي بون. دونك بقات لي دابا غير ندخل لي في اس ونكالكولي. في اس عطاو لينا هي 100 مليلتر. دونك اوتوماتيكمون خصني نضربها فوا 10 على بويسونس موان 3 باش نحولها لتر. ملي غادي نكالكوليو غتخرجنا 3 فوا 10 على بويسونس موان 2. شنو هما لي نيتي؟ هنا المول في اللتر موان 1 في السكوند موان 1. من بعد شفنا كيفاش نقدروا نكالكوليو تي ان دومي. وقلنا تي ان دومي باش نقدر نكالكوليها خاصني نشوف اكس اي فينال سيغ 2. الا كانوا عاطيني لا كور بيان سور، سينون كندير اكس ماكس سيغ 2 من طابلو دافونسمون. الوغ اكس فينال لاحظنا فين ولا ستابل في 6.
دونك هذه هي اكس فينال كنقسمها على جوج غتجيني هي 3. دونك 3 كندير لا بروجيكسيون على لو غراف غتجيني هي في هذه اللحظه هذه. دونك هنا درت هاد لو بوين اللي جاتني تقريبا 1.5 واخا هادشي ماشي بيان بريسيزي مي الكونسيبت تفهم. الوغ هي x t 1 demi ايغال x final sur 2 ايغال 6 sur 2 fois 10 à la puissance moins 3 خرجني 3 fois 10 à la puissance moins 3. دونك هادي هي x t 1 demi باغ بروجيكسيون اولا بالاسقاط t 1 demi كتساوي 1.5 سكند. الوغ كونسيرنو لو دوزيام كا ولا تروازيام كا ولا لي زوتر كا دونك غادي نشوفهم ان شاء الله في نوتر بارتي ديال الكور في نوتر فيديو ان شاء الله. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا. الا عندكم دي كيسيون نيزيتي با يعني سولوا سواء في لاباج فيسبوك سواء في الجروب واتساب ما تحشموش. دونك الله يسر لكم اي بون شانس.